This is my production of my agriculture and my farm. I'm mother of some boys. They are always helping me to cultivate our farm. There is nobody sitting and doing nothing. We are old, but we are producing anything. بتبني المشاعل، تضوي الطريق وتقصد توصل لون البريق وترفع تشيل حطام الغريق وريد وهوا وفي دربك رفيق. يلاك نبادر، يلاك نبادر، يلاك نبادر، ويلاك نبادر، يلاك. رايك شنو في بلد زي دي؟ بلد سمنة على عسل، خيرها يجيها من أي محل، لكن أنت عارف الناس قلبها وسخان. الناس بتنادي بالقبلية، بتنادي بالجهوية، الناس بتطرد مع بعض. ليه هسي بلد دي مدورة كده؟ في ناس بتتهم، ليه هسي بتتهم من غير ما واحد بيكون متهم له زول ما شافه. عشان كده يا اخواننا، هو لو في بني ادم اقوى من ربنا خليه يقول انا. ما هو ربنا ده طول ما انت بتظلم لك زول بريء ما هيقف معك. طول ما انت بتتهم لك زول بريء ربنا ما هيقف معك. طول ما انت خاتي غبينه في قلبك برضه ربنا ما هيقف معك. ربنا ده انزل لك ايات، انزل لك اي شيء، انت امشي مستقيم عشان الامور تمشي معاك. لكن لا، ليه هسه هنا وانتوا سويتوا وانتوا قبليه وانتوا ما بتشبهونا وانتوا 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 عايشين على كده؟ عشان كده نحن في النهايه هنرجع نقول لكم والله بس الناس ترجع لله. والله ما رجعتوا لربنا وقسما بالله ما تتعدل اموركم الى ان تقوم الساعه. ولو في زول اقوى من ربنا خليه يقول انا. ما بتتعدل الامور الا ترجعوا لربنا. ما رجعتوا لربنا وقلوبكم نضفت والله ما في حاجه تنضف.